الكل سمعنا عن عجائب الدنيا السبعة، فينا الكثير يعرفها، لكن العديد منا أيضا لا يعلم أن هناك عجائب دنيا قديمة، أو بالأحرى عجائب العالم القديم. المثير للاهتمام في هذا أن أهرامات مصر تعتبر من عجائب كل العصور القديم والجديد، وإن بقيت ستكون من عجائب المستقبل أيضا. ولماذا أقول إن بقيت؟ لأنه في العالم القديم وعجائبه القديمة لم تبقى كلها شاهدة على ذلك العصر، كثير منها ذهب نتيجة الحروب والحرائق والكوارث الطبيعية مثل الزلازل والبراكين وغيرها. ومصر بما أنها لديها ثلث آثار العالم فالأكيد سوف تكون في هذا الجدول من متصدريه، وهي فعلا لديها أعجوبتان من عجائب العالم القديم. أكيد عرفتوا أن الأهرامات واحدة منهم وما زالت مستمرة معنا وبعدنا، أما الأعجوبة الثانية فأعتقد أن أغلبكم لا يعرفها، لذلك أتمنى أن تكتبوا لي توقعاتكم في التعليقات للأعجوبة الثانية. وبما أنك تكتب في تعليق زيد أضغط على زر الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو طبعا، ويلا نتعرف مع بعض على أهم ما ترك لنا القدماء شاهدا على تاريخهم. ونبدأ طبعا بأهرامات الجيزة في مصر الشامخة تاريخ، والتي تعتبر أهم وأعظم عمل إنساني على هذه البسيطة. المصادر الرسمية تقول أنها بنيت في عهد الأسرات ما بين 2700 قبل الميلاد إلى 2500 قبل الميلاد، وتقول هذه المصادر أنها مقابر مخصصة لملوك الفراعنة وهم خوفو وخفرع ومنقورع. الهرم الأكبر طبعا من اسمه يظهر أنه هو الأكبر فيهم، وكان عبر التاريخ هو أعلى مبنى في العالم بارتفاع 145 متر، وحافظ على هذا الرقم لمدة 4000 سنة. ويبلغ عدد الأحجار 2.3 مليون حجر، متوسط وزن الحجر الواحد 7 أطنان، ومدة البناء استغرقت 23 سنة. وأهرامات مصر هي من أكثر الأشياء التي بنيت حولها العديد من النظريات، حتى أن الناس قالوا بناها الفضائيون، وهذا إن دل على شيء فهو يدل على عظمة هذا البناء وقدرة الفراعنة على تطويع المعادن والصخور. ويقدر وزن الهرم الأكبر ب6.5 مليون طن. وبعض المصادر الأخرى تقول أنها لم تكن مجرد مقابر، بل كانت مصانع طاقة، وكنا عملنا حلقة مخصصة لهذا الأمر تقدروا ترجعوا تتفرجوا فيها طبعا لمعرفة المزيد عن نظرية استخدام الهرم في إنتاج الطاقة. وإن شاء الله سوف نقوم بعمل حلقة أخرى لطريقة بناء الأهرامات التي هي الأخرى حيرت العالم والعلماء على مدى العصور، لكن مؤخرا ظهرت نظرية جديدة تبين كيفية بناء هذا الهرم العظيم. إن شاء الله سوف تكون هي موضوع إحدى حلقاتنا القادمة. أنتم إذا تحبوا نحكي في أي موضوع اقترحوها علينا طبعا في التعليقات، وإن شاء الله سوف نلبي دائما اقتراحاتكم. الأعجوبة الثانية اللي معنا اليوم هي تمثال زيوس، وحسب المراجع والمصادر بني في القرن الخامس قبل الميلاد في معبد مدينة أولمبيا في اليونان. أولمبيا أكيد عرفتوا أنها مربوطة بالألعاب الأولمبية، وهي طبعا كانت أول مدينة تقع فيها الأولمبياد، والأولمبياد أخذ اسم المدينة. التمثال هذا تكون من الذهب والعاج، وهو عبارة عن زيوس فوق عرشه، وارتفاع التمثال 12 متر. وكان مصمم هذا التمثال النحات الآثيني فيديوس، ووقع نقله مع حكم الرومان إلى مدينة القسطنطينية، ودمر بها سنة 462 ميلادي نتيجة حريق كبير شب في المدينة. الأعجوبة الثالثة هي هيكل أرتيميس، وهو معبد الآلهة الإغريقية أرتيموس، أو من كانت تدعى ديانا في الأساطير الرومانية القديمة، وتم الانتهاء من بنائه حوالي 550 قبل الميلاد بمدينة إفسوس، ولا يوجد شيء من بقاياه الآن. وبني الهيكل بكامله من الرخام باستثناء السقف حيث كان من الخشب ومغطى بالقرميد. ومن صمم هذا النصب التذكاري كان المهندس المعماري كريس فرون وابنه ميتاجينيس. وأبعاد هذا المعبد 115 متر طول في 55 متر عرض، وبه أعمدة رخامية بطول 12 متر للعمود ينتظمون في صفين بالساحة الداخلية، وتسمى هذه الساحة الداخلية بقدس الأقداس. وبعض الأعمدة كان قدمها كرويسوس ملك ليديا متبرعا بها إلى المعبد، وتم إحراقه سنة 356 قبل الميلاد، لكن بني بعده معبد آخر شبيه له وكان على أساساته أيضا، لكن هو الثاني تم إحراقه من القوط سنة 262 ميلادي، ولم يبقى شيء من المعبد الثاني سوى أساساته. والمتحف
المتحف البريطاني هو الوحيد الذي يحتوي على منحوتتين من هذا المعبد الثاني. ونصل هنا إلى الأعجوبة الرابعة، وهي ضريح موسولوس. وموسولوس هو ملك يوناني صاحب مملكة كاريا الموجودة غرب تركيا، وكانت عاصمتها اسمها هليكارناسوس أو ما يعرف حاليا ببودروم. وكان الملك هذا معروف بحياة البذخ والترف وفاحش الثراء، وشيد لنفسه وهو على قيد الحياة ضريحا فخما يتناسب مع مكانته الملكية، واعتبر من عجائب الدنيا السبعة القديمة لضخامته ونقوشه باهظة التكاليف ولزخرفته. وأطلق اسم موسوليوم على هذا البناء. ولتعرف كم كان مشهور هذا البناء، فإن كلمة موسول المشتقة من موسوليوم أصبحت في اللغة الرومانية تعني مقبرة، حتى أنها أصبحت بعد ذلك ترجمتها إلى اللغة العربية تعني ضريح، وتخص هذه الكلمة المقابر ذات التصميمات المعمارية الضخمة. لكن في نفس الوقت يعتقد بعض الباحثين والمؤرخين أن زوجة الملك التي كانت تدعى أرتيموس الثانية هي التي شيدت هذا الضريح لزوجها بعد وفاته تكريما لذكراه. وهذا البناء بارتفاع 45 متر ويتكون من 3 أجزاء، به قاعة ضخمة من الرخام الأبيض، والمستوى الثاني يوجد به 36 عمود موزعة على أجزاء البناء. تحمل تلك الأعمدة سقفا على شكل هرم مدرج، وتعلوه عربة فاخرة ذات 4 جياد. وما يميزه حقا هي النقوش البارزة والزخارف المنحوتة والتماثيل المتفاوتة الأحجام على الأعمدة، يعني كل عمود له زخرفته الخاصة ومنقوش به تماثيله الخاصة، وكانت تحكي قصص مصورة لمعارك أسطورية. وطبعا من طقوس الدفن اليونانية القديمة كانت حرق جثة الميت. ورفاة هذا الملك كان ملفوف في قماش مطرز من الذهب موضوع بداخل تابوت من الرخام الأبيض الفاخر. أما الأعجوبة الخامسة هي أبولو رودس أو هيليوس رودس أو تمثال رودس، أو كما اشتهر كثيرا بعملاق رودس، ويعد أحد العجائب القديمة لكن لم يتبقى له أي أثر. وتعود قصة بناء التمثال إلى عام 304 قبل الميلاد، عندما ارتبط روديان حاكم جزيرة رودس اليونانية بعلاقات تجارية واقتصادية قوية مع بطليموس الأول حاكم مصر، وهذا معجبش حاكم مملكة مقدونيا القديمة. السيد هذا قرر محاصرة الجزيرة بغرض دخولها الاستيلاء عليها، لكن محاولاته بأت بالفشل. عاد أدراجه تاركا خلفه ثروة من المعدات العسكرية والحربية التي قام روديانز بعد ذلك بجمعها وبيعها. قرر استخدام المال في بناء تمثال ضخم لإله الشمس هيليوس الذي كانوا يعبدونه. وقام النحات اليوناني القديم كارستشايرز بنحت التمثال العملاق. تم صنع قاعدة كبيرة من الرخام الأبيض لوضع هيكل التمثال عليها، وتم تثبيت الأقدام والكاحل أولا، وقام العمال بصب السائل البرونزي فوق الهيكل الحجري الذي صنعه النحات. يعني هذا التمثال هو تمثال حجري لكن بهيكل برونزي. استغرق بناء التمثال حوالي 12 عاما بطول 33 متر، وظل منتصبا في شموخ على مدخل الجزيرة لما يقارب 200 سنة، حتى ضرب زلزال مدمر الجزيرة، وبقي مطروح هذا التمثال على الأرض حتى سنة 654 عندما استولى عليه تجار الخردوات المعدنية ونقلوه إلى سوريا وباعوه إلى أحد التجار اليهود. والأعجوبة السادسة هي حدائق بابل المعلقة، والحقيقة هي الأعجوبة أو العجيبة الوحيدة التي يظن العلماء بأنها أسطورية، ويقال بأنها بنيت في مدينة بابل، وهي أول تجربة للزراعة العمودية في التاريخ. ويقول عنها ديودور الصقلي من خلال الجغرافي والمؤرخ سترابيو أو كما سماها العرب استرابون أن الحدائق المعلقة بها آلية رفع مياه فريدة من نوعها، وهي عن طريق أنابيب لولبية ترفع المياه من أسفل إلى أعلى، وأنها تقع على ضفاف نهر الفرات. وكان هناك موظفون يقومون بإدارة هذه الدواليب المائية يوميا. أما عن مساحة الحدائق فهي حوالي 14400 متر مربع، وكانت على شكل تل أو هضبة، وتتكون من طبقات فوق بعضها، ويصل ارتفاع أعلى منصة إلى 50 ذراع. وزودت الحديقة من كل أنواع الأشجار، وصممت بطريقة تسمح للضوء بالوصول إلى كل المصاطب، وتحتوي طبعا على مساكن ملكية وبناها الملك نبوخذ نصر سنة 600 قبل الميلاد. ويقال أنه بناها من أجل زوجته الفارسية أميديا تذكرها بحديقتها في قصر والدها. يعني لدينا أحد عجائب الدنيا بنيت من أجل الحب. والأعجوبة السابعة وآخرهم هي كما قلت لكم أنها مصرية بامتياز، هي منارة الإسكندرية أو كما يسميها البعض فنار الإسكندرية. وكان موقع هذه المنارة بجزيرة فروس، وللعلم أن اسم الجزيرة
كبيرة اشتق منه فيما بعد كلمة فرولوجيا، وفرولوجيا هذه تدل على علم الفنارات. موقع المنارة تحديدا هو المكان الذي شيدت به فيما بعد قلعة قايتباي، ويقال أيضا أنها شيدت ببعض أحجار المنارة، وتعتبر أول منارة في العالم القديم بارتفاع 120 متر. بنيت سنة 280 قبل الميلاد في عصر بطليموس الثاني، وقد بناها المعماري الإغريقي سوستراتوس، وكانت تتألف من 4 أقسام. الأول عبارة عن قاعدة مربعة الشكل فيها العديد من النوافذ بها حوالي 300 غرفة مجهزة لساكني المنارة القائمين على تشغيلها وأسرهم. والطابق الثاني كان مثمن الأضلاع، والثالث دائريا، وأخيرا تأتي قمة الفنار حيث يستقر الفانوس الكبير مصدر الإضاءة في المنارة، ويعلوه تمثال لإيزيس فاريا، وهذا الأخير هو إله كانوا يعبدوا فيه يعني. وسقطت المنارة سنة 1303 ميلادي نتيجة عن زلزال ضرب البحر الأبيض المتوسط ودمر حصون الإسكندرية وأسوارها ومنارتها. ووصفت المنارة في العديد من الكتب، المسعودي والمقريزي وابن بطوطة وابن أياس وغيرهم الكثير والكثير. وكما يقول أخواتنا المصريين فإن مصر هي فعلا أم الدنيا. وإذا وصلت إلى النقطة هذه من الفيديو فاترك لنا تعليق جميل واشترك بالقناة لتدعمنا، وأنا كالعادة لم يبقى لي إلا أن أقول لكم السلام.